ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد افضل الخلق وعلى اله وصحبه وسلم. فيديو النهارده عندي فرح كده بالليل، فقلت ابتدي معاكم اليوم كده من اوله. يعني اول حاجه صحيت اليوم ده متاخر جدا، كمان صحيت على الساعه 4. ف ما كنتش هلحق اعمل اي حاجه في اي حاجه كمان. فقلت لازم اعمل الغدا قبل ما انزل، وكمان اروق بقى الشقه لو ورايا حاجه فيها هعملها، وكمان عشان هاخد رحيم معايا احميه واشوف دنيته ايه. وبرضك انا ايه كذلك يعني. فقلت كده اعمل الغدا سريع كده ما ياخدش معايا وقت. وكمان بسيط يعني. اول حاجه كده جبتها بصلتين كبار، لان البطاطس هعمل النهارده صينيه بطاطس باللحمه. فالبطاطس باللحمه بتحب البصل الكتير، فجبت كده بصلتين حجم متوسط يعني، ولا كبير ولا صغير، وقطعتهم اللي هو التقطيع الجوليين دي. بعد كده فردتهم يعني كده من بعض. جبت الصينيه بتاعتي وحطيت فيها مكعب زبده، وهستنى بقى لما الزبده تسيح معاكم. بعد كده هبتدي ان انا انزل عليها اللحمه، عشان بس اللحمه تاخد لون. ده حوالي نص كيلو من اللحمه. اللحمه دي حلوه جدا، حاساها بسطرمه بجد والله العظيم، حمرا كده وطريه وطعمها حلو قوي ولذيذه. تحسوها بسطرمه بجد، مش لحمه. المهم انا كده نزلتها في الزبده عشان بس ايه تاخد تشويحه بسيطه، او مش تشويحه بسيطه. انا كده كده مش هطلعها من الصينيه دي، لان هي الصينيه اللي هعمل فيها البطاطس. بعد كده ما خدت لون معايا على الجنبين يعني ايه. بقيت اقلبها لحد ما خدت لون كده ايه معايا يعني. هنزل عليها بقى بشرايح البصل اللي انا مقطعاها، وابتدي ان انا اقلب لحد ما البصل يدبل خالص. يعني هسيبها اقلبها كده تقليبه بسيطه، بعد كده استنى لحد ما ايه، ما البصل يدبل خالص بالمنظر ده. بعد كده هبتدي ان انا احط عليها البهارات بتاعتي اللي انا هستخدمها. ما بحبش اللي هي البهارات الكتير اللي هي ملهاش اي تالتة لازمه دي، التوم باودر وبصل باودر ومش عارفه ايه. ده بيبقى ليه اكلات معينه. المهم في الاكله دي يعني هحط حبه ملح وفلفل اسود والسبع بهارات بس، مش هكتر يعني اكتر من كده. ما بحبش بصراحه ان انا استخدم حاجات كتير يعني. بس وهديها تقليبه كده بسيطه، وبعد كده هنزل عليها بنص كوبايه ميه، وهسيبها لحد ما الميه اللي انا حطيتها دي تروح خالص، يعني اللحمه تشربها. وعقبال ما اللحمه بتاعتي تاخد نص سوا هروح اقطع البطاطس. هنا معايا تقريبا عامله 4 حبات بطاطس، قشرتهم وشطفتهم. بعد كده هبتدي ان انا اقطعهم حلقات وسط، ولا رفيعه قوي ولا تخينه قوي. انا من عادتي يعني لما بعمل البطاطس بعمل حلقات رفيعه عشان تستوي معايا بسرعه، يعني عشان ما تغيبش. قبل كده كنت عاملاها لماما، بس كنت عامله صينيه فراخ بالبطاطس، ومرفعه البطاطس جدا، لدرجه اني لما البطاطس استوت اتهرت خالص، بقت تاكل وتقول لي يا فين البطاطس اللي في الصينيه. فمن بعديها بصراحه بقيت اتخنها يعني اخليها ايه، ولا رفيعه قوي ولا تخينه قوي، عشان برضو اللي ياكل يعرف ان هو بياكل بطاطس بس. وبعد كده هروح احطهم في الصينيه اللي انا حاطه فيها اللحمه. كانت خلاص الميه قربت ان هي تتشرب يعني. بس. وبعد كده هنزل عليهم بالصلصه بتاعتي. طماطم كده كنت ضربها في الخلاط، لو كان عندي يعني معلقه صلصه كنت حطيتها عشان بس ايه تدي لون احمر كده. بس بصراحه ما كانش عندي، فاستكفيت بقى بالطماطم بس. بعد كده برضو دقتها لقيتها حاسه ان هي ايه عايزه بهارات تاني يعني. حطيت لها برضو ملح وفلفل اسود والسبع بهارات بس، وسبتها بقى على النار لحد ما ايه ما البطاطس بقت معايا ايه يعني خلاص داخله على مرحله السوا. هبتدي بقى ان انا احطها في الفرن 5 دقايق بس كده من تحت على درجه حراره 180. قعدت معايا 10 دقايق بالظبط، هو مش 5 دقايق بس. وسبتها لحد ما ايه ما استوت خالص. بعد كده ايه طلعت اللحمه كده على الوش وولعت الشوايه عشان تبقى اللحمه ايه تحسوها متحمره كده. وكمان كنت عامله جنبها رز ابيض، لو كان عندي شعريه كنت عملت، بس ما كانش عندي شعريه. كان طعمها تحفه بجد والله العظيم، كانت قمر قوي. المهم اتغديت وغديت رحيم، ولبسنا انا وهو ونزلنا، لان هي بختي كلمتني قالت لي ان هي يعني كلمتني من العجمي، قالت لي انا خلاص فاتغديت بسرعه وغديت رحيم وغديت محمد كمان، ولبسنا انا ورحيم ونزلنا. لقيتها مستنياني هي وجنى وهنونه، بس ركبت معاهم ورحنا الفرح. عايزه اقول لكم ان الفرح انا معرفش فيه اي حد حقيقي بجد والله العظيم، يعني انا رايحه مع هبه.
بس انا ما اعرفش اي حد فيهم خالص. ما اعرفش غير فريدة، لو حد يعرفها يعني عندي. عسولة قوي بجد والله العظيم، في الحقيقة سكر خالص. فانا كنت حابة كمان ان انا اتعرف عليها، فعشان كده ايه رحت يعني. بس انا مش من عادتي ان انا ممكن اروح فرح معرفش فيه حد ولا اي حاجة، بس عشان ايه رايحة مع هبة اختي فخلاص، حتى لو معرفش فيه اي حد هروح عادي طالما رايحة مع حد تمام. بس فانا بصراحه كنت قاعده وهبه وجنى اللي كانوا واخدين تليفوني، انا ما اتحركتش خالص لان بتحرج يعني طالما انا مثلا فرح لما زفه الكلام ده ما اعرفش فيه حد، ما اتحركش من على الكرسي. بس فضلت قاعده انا وهنا ورايحين مع بعض لحد ما ايه هبه بقت تقوم شويه، جنى ترجع تقعد معايا كده يعني. وكمان عشان القاعة قريبة ليا فاللي هو مش هتأخر يعني، منين ما عاوزة اروح بسرعة فهروح. ما بيني وما بينها يعني حوالي 10 دقايق او ممكن 5 دقايق واكون ايه هناك يعني. والقاعات اللي هي كانوا عاملين فيها يعني قاعات واسعة يعني، مش ضيقة يعني. انا ساعة فرحي كنت عاملة في قاعة صغيرة خالص، كانت ساعتها عاملة 3000 ونص حاجة زي كده يعني. فما كانتش واسعة يعني. انما تقريبا القاعة دي لما سألت عليها ايام فرحي كانت عاملة 5 ونص كده يعني. بس لو اتكلمتوا معاه لو كنا اتكلمنا معاه مع صاحب القاعة يعني كان اكيد هينزل. بس كده، فالقاعة بصراحة عجبتني وكانت واسعة يعني ما كانتش ضيقة، وكمان العروسة ما شاء الله عليها كانت زي القمر واخوات العروسة ما شاء الله يعني هم اللي كانوا قايمين بالفرح يعني، ما شاء الله ربنا يحرسهم يا رب. احلى حاجة ان لما يبقى ليكي كذا اخت بنت، اللي هو يبقى عندك بنات كتير يعني. احنا مثلا احنا 4، انا ودنيا وشروق وهبة وكده. فاحلى حاجة لما يكون عندك اخوات بنات كتير، بتبقى حاجة حلوة يعني، تحس ان هما اللي واقفين معاكي، واقفين بيساندينك، وواقفين في فرحتك يفرحولك كده. انما اللي يقولك دي فرحانه لي من قلبها ومش عارفه ايه والكلام ده، لا بجد والله العظيم مفيش فرحه بتبقى اكتر من فرحه مثلا الاخت بالاخت. آه، آه، امك هي بس اللي هتفرح لك من قلبها، واخواتك غير كده لا ما اعتقدش يعني، ما فيش. بس تعالوا بقى نشوف الفرح فيه ايه. لما بيبقى الدنيا هتقفل حضنك اخر باب مفتوح، يلا عيونك وقت ما باخد مش انت حبيبتي وامي وبنتي وماليش بعدك تاني